متابعينا الكرام، حياكم الله. افخم قطعه يم ابو زوين اليوم نزل. شوفوا لي الجمالية وشوفوا لي النزاكه. بشت، دراعه، فستان full. شوفوا لي قصة الردن وباعوا لي الجماليه، نزاكه مفوله. شوفوا لي هذه الشالات مالتها وشوفوا لي الشغل مالتها من ورا، مفوله full، جمالية ونزاكه. هذا اول لون، قطعتين لازقات ببعض. هذا اول لون مالتها. بعد اللون الثاني الرصاصي، واحد على واحد. هذا الموديل بس يم ابو زوين. القطعة هاي مفوله، نصيحة من ابو زوين لكم. الاسود السادة ما ناسيكم، نزاكه full، كل قطعه تجي وياها شالها. وهذا اللون الرابع الاخير، قياساته من X large لحد 4 X، متوفرات فقط يم ابو زوين بمول شنشل. شوفوا الجمالية والنزاكه.